السلام عليكم، حياكم الله. شلون صحتكم؟ الله يحفظكم. يا صاحب موقف اليوم. عندي استفسار صغير بس انا مرخصك شوي. الله يرحمه والديك، حياك الله. انا زاير من البصرة. الصراحة انا سني. الله يرحمه، فجيت الطريق صار لحد ما وصلنا. وين ما اطب اطلع جماعة يعادون هواي، اكو طرفين سنة شيعه؟ ماكو ابد. اخوان هواي يعني جماعة. حالك على امه وحالك سالم حجي. اخوان. يعني شفت فرق هواي، قلت لهم ماكو فرق. لا ماكو كل فرق. عباس ماكو فرق عندنا، احنا نحترم هسه السني. نعم الحجي، نعم. بس هذا مرة ابو لا لا هو من طائفة واحنا من طائفة. لا لا ماكو فرق. هذا اخوياكم هو؟ هو سنة واحنا شيعه. شنو الفرق؟ والله السني انا هسه عندي احسن من غيري. انا اقول لك شنو الفرق؟ انا حاكي انا حاكي فرق. شنو الفرق؟ الفرق هذا هسه من غير طائفة وجه، واحترام شعار واحترام شعار الحسين وجه، هذا بالعكس هذا حب على راسي. حجي احنا كلنا طريق حسين متوجهين ابو عبد الله حسين، ماكو فرق، بس ناس واحد من الناس عارض. هسه انا اريد اصلي هنا عندكم انا. طير بس يا حجي، يا اخويا ما راح اتوجه طير بعد عم والله ما يخلي حجي. لا والله قلت لك يبيك العباس بدك دشداش توصل. سالم حجي ونعم راسه حطه وصل. يا حبيبي ما فرق، انا زاير، انا كله محسوب على ابو عبد الله. حبيبي لا انا السنة وصل يا لا والله هسه انت ماكو تحكي هاي، يعني انت قاعد تحسسنا بنقص. ليش؟ لا بنقص ليش؟ يعني احنا هذا اولا هذا ما يزعل عليك خاص. اسمع لا لا بالعكس. اولا الله يحفظك. اسمع وين يصلي؟ وين؟ لا خاف يصلي بالاربعة، هم عندهم صلاة. صلاة بالاربعة فوق الصلاة. حبيبي جاوب انا ماكو عادي يعني شلون طيب. انا زاير محسوب، انا زاير. وين رايح؟ وين؟ قبل حجينا طيب مليون. الصراحة حجي لك طيب، بس تعال شوية افتر جاي نصور نشوف رد فعل الناس. ماكو فرق، كلنا واحد سني شيعه واحد كاميرا سلموا عليها. شوفوا وعلي غيرتكم الناصريه الكرم. واحنا رسالة الاخ طبعا ممثل المجتمع، رسالة للسني انه ماكو فرق من جميع المحافظات، من جميع كل دول اهله واهل البلد. احنا جماعة هسه من الغربية. نعم نعم يعني شباب. نعم ممنونين حجينا، الله يرحم والديك، الله يتقبل خدمة ان شاء الله. طيب حجي تسلم.